خوتنا، قبل ما نبداو الفيديو، abonner، j'aime، دير commentaire. السلام عليكم خوتنا، j'espère راكم bien. خوتنا، نهضروا زوج les sujets في هذا الفيديو. الحاجة الاولى، التشكيلة اللي دخل بها contre بوليفيا، او يقول لك صادي ويقول لك باللي بدلنا التشكيلة 70%. هاي التشكيلة دوك تشوفوها. ال sujet deuxième، رامي بن سبعيني وغادر تربص المنتخب الوطني الجزائري رسميا. Bon خوتي، نبداو هذا الفيديو بالتشكيله واش هضرت انا مع طاوي. خوتي، التشكيلة اللي دخل بها قال لك بنبدلها ب 70%. عندنا gardien موندريا كان يلعب مع بالماضي، عندنا بن سبعيني، عندنا عطال، عندنا ماندي، وعندنا ايت نوري. la défense، ال gardien في خمسة تاع بالماضي. نروحوا لل milieu، زروقي، بالماضي كان جايبو، وكنتو كاع تريكلاميو زروقي ماشي joueur وهذا ماشي لاعب وهذا خاطيه وبوشعور. بن طالب بالماضي، زيد شكون؟ شايبي بالماضي، بونجح بالماضي، قويري بالماضي. كاين joueur واحد في التشكيلة اللي هو براهيمي، اللي ما كانش عيط له براهيم بالماضي. تسمى في 11 لاعب كاين براهيمي بك اللي ماشي تاع بالماضي. التشكيلة هي نبدلو، وهذه ماشي تشكيله. التشكيلة هي و la tactique هي، كلش هي. بالماضي شغل راكو تاكلو واش خدم بالماضي، راكو نتوما تاكلو فيه. جبتو شوية les joueurs من طاك طاك رميتوهم، زعما كنت سيف les joueurs. دوك في ال match officiel واحد ما حيكون من هاد les joueurs، باينة واحد ما الا كان منهم واحد ولا زوج راكو هايلين. زعما بدلنا وتشبيب وتغيير و les vidéos. واليوم في الجامعة متصور خاوتي، اليوم كان راحوا للجامع. شغل ما فهمت انا، والله ماني فاهم واش راكم حابين ديروا. mais انايا رايي باللي بالماضي التشكيلة تاعو هذه كان غير براهيمي اللي ما كانش في التشكيله. هذا ما كان. كون زعما دخلت لي بهذوك les joueurs اللي دخلوا جدد، دخلت بهم direct، ومن deuxième mi-temps les changements. عموره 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 خي، كاع كنتو تريكلاميو علاش مشاو يلعبوا titulaire، لعب remplaçant البارح. علاش واحد ما هضر؟ علاش؟ ماشي زعما رانا مع بالماضي، رانا مع الحق. ما انا بالماضي ما ياكل فيها ما يشرب فيها ما والو. بالماضي احنا نحبوه parce que يحب البلاد ويحب الجزائر، على بها نحبوه بالماضي. هذا ما كان. علاش انا نحب بالماضي ويخلص فيا بالماضي؟ ما والو، ما عندي حتى علاقة، ما نتلاقى ما تلاقي تلاقيت به في Coupe d'Afrique في Côte d'Ivoire. ça va coach، لاباس بيا، السلام عليكم، سلام شوية les joueurs وجينا خارجين. هذا ما كان. ما نعرفوش شخصيا، ما تقصرت معاه، ما خويا ما صاحبي ما والو. انا نهضروا الحقيقة، بالماضي خدم 5 سنين، كون فريق، جاب les joueurs، انتيغراهم بالعقل، دخلهم بالعقل. شايبي، بوعناني لعبهم، طاب منا دخل، جاب les joueurs، جاب وجاب غير الماركات، تسمى غير قلب الحبه، تسمى غير les joueurs ملاح. نتوما دوكا جاي صادي يهضر وانا 70% تشكيله وبدلتها ب70%. وين راهي 70%؟ ما فهمتش انا 70% وين راهي؟ كاين ابراهيمي بكري ما كانش يلعب مع بالماضي ولعب معاه déjà، تسمى في هاد العامين الاخرين ما لعبش. ما كان حتى joueur دخل titulaire à part اللي دخلتو remplaçant، هذاك حاج موسى قندوسي دخلتو 10 minutes. وشنو؟ شكون اللي دخل؟ وبنزيه، عاود reprenez بنزيه جبتوه. هاد ثلاثة دخلوا دوروا شوية وخرجوا. هذا ما كان. وين راهي 70%؟ انا والله ماني فاهم خاوتي. كي تلقاو 70% هادي عاودوا قولوا لي خاوتي. هاي روحوا دخلوا شوفوا عند معطاوي باش ما نعاودش ندير لكم تسمعوا ولا عيا. روحوا دخلوا معطاوي واش هضر اليوم. انا معطاوي نحييه منا، les hommes، يهضر الحقيقة، يهضر يسمى الصح، ما يهضر زعما، يهضر الصح وما يخاف من حتى واحد وجاي direct الانسان من الاخر. خاوتي، نروحوا لل sujet تاع بن سبعيني. بن سبعيني زاد غادر تربص رسميا، اللي تلقاتو هنا فيدرالية في الموقع تاعها رسمي، ها هو راح زاد. بصح خاوتي، انا ليا كي خرجوا بزاف les joueurs blessés، هم قادرين يعيطوا يا لو كان les locaux، يجيبوا كي زوج ولا ثلاثة les joueurs يزيدوا يحطوهم، بالك يسيي 10 minutes ربع ساعة بالك يبين. يا اخي مخرج بن سبعيني راح، بوداوي راح، بن ناصر راح، قويري راح، جيبوا ثلاثة ولا joueurs واحد اخرين من ال championnat تاعنا، عاودوا جيبوهم l'équipe. تقدروا normalement match amical، جيبوهم سيوهم. انا ليا parce que هم يروحوا، خليو la chance لواحد اخرين بالك يبينوا. عيطوا لزوج ولا ثلاثة les joueurs، سمعوا لي، دخلوهم يا لو كان les remplaçants. والله ماني فاهم خاوتي. bon خاوتنا، الفيديو هذه كملناها، نتلاقاو فيديو واحد اخرى ان شاء الله غدوه ان شاء الله. الماتش تاع الجزائر غير غدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله كاين championnat، كاين مولوديه تلعب في الصاوره على 3:30. واليوم les matchs تاع ال championnat، لعبت CRB ربحت في الجهة في تيزي وزو. و l'USMA ربحت ثاني في بسكرة مع بسكرة في 5 juillet. سطيف داروا match nul. CSC ربحوا 3. هادو les matchs تاع ال championnat تاعنا اليوم. غدوة ان شاء الله كاين شوية les matchs تاع بريزيل و les matchs amicaux، بصح شابين، كاين les matchs شابين. وغير غدوة ان شاء الله نزيدو نشوفو المنتخب تاعنا الجزائري contre l'Afrique du Sud، parce que contre l'Afrique du Sud لتم حنبانو شوية منتخب افريقي. وهذا المنتخب الافريقي بين في كاس افريقيا الاخرى، شفناه الدور اللي لحق ليه تما. فريق راهو مليح جنوب افريقيا، وثاني اللعب تاع افريقيا تما هذاك واش نسحقوا حنا، هاد les équipes اللي نلعبوا contre هم، parce que عندنا تصفية تاع كاس العالم وحنا نروحوا نخرجوا خطر normalement اوغندا ونجيبوا غينيا لهنا. تما نسحقوا هاد الماتش تاع contre l'Afrique du Sud. انا ليا يبان لي بزاف واعر على الماتش تاع بوليفيا، parce que بوليفيا منتخب جد تحت المتوسط. مع جنوب افريقيا نشوفوا ال niveau تاعنا برك، والتشكيله اللي يدخل بها والله ما على بالي انا في راسي، mais باينة la défense تريحيه، بالك يزيد معاهم طوغاي. ال milieu كيف كيف، بن طالب، زروقي، ما شكيتش كاين changement، بالك يرميو قندوسي فوقهم. l'attaque دويري ما كاش. انا l'attaque ليا عموره، بونجاح، وملاقوش يلعب هذا كيطا، نزيدو نشوفه. انا هادي l'attaque اللي تاع اللي 4 3 4 4 2 3 1، كتولي 4 5 1 كيما لعبنا الخطرة اللي فاتت برك. براهيمي ما شكيتش يلعبوا، parce que شوفوا déjà تما الا واحد يسيي les joueurs يرمي قندوسي. يا اخي جبتو قندوسي، جيبو سيو. وهادي تاع براهيمي راهو صرح وقال باللي انايا ما نسحقش capitaine، رانا نستناو في رياض محرز باش يجي هو ال capitaine. عندنا عيسى ماندي، قالوا انا capitaine ما تهمنيش كاع. براهيمي جابوه رماوه على راسه، حطوه داروا له capitaine تاع انت يا بالماضي اللي ما كنتش تعيط لابراهيمي، ومن انا جبنا ابراهيمي ودرنا له capitaine. واحد العقلية خوتي شغل ما راهمش شغل ما راهمش يمدوا للمنتخب ولا يديروا واحد العفايس تاع راكم شايفين تاع حومه هكاك، عفسه عقلية حومه في منتخب حومه حومه exactement. نجيبو ابراهيمي parce que الشعب كان يحوس عليه وبالماضي ما جابوش، ونديروا له capitaine. واحد العقلية اقسم بالله غير كنت فيق، العقلية لا يدور غير مخكم يتشوكا. خوتي ربي يجيب الخير ان شاء الله، وحنا رانا مع المنتخب الوطني، نحبوا المنتخب تاعنا parce que البلاد ها والاعلام. خوتي ما نقدروش بيتكوفيتش ما راح نكونوا contre و، رانا معاه حتى وين نلقاو نشوفوا باللي هذا الانسان ما يصلحش. دوك رانا معاه، parce que كون نجيو contre راح نكونوا contre المنتخب كيما ما نقول لكم. خوتي فيها خير ان شاء الله، وان شاء الله نتيجة مليحة contre جنوب افريقيا باش نزيدو نديماريو مليح في النتائج الايجابية مليحة لل moral قبل ما ندخلوا في تصفية تاع كاس العالم، parce que لازم نروحوا باذن الله لهذا العام نروحوا لكاس العالم. وان شاء الله خوتي رانا في ماريكان، داروه مكسيك، ماريكان، كندا، coupe du monde الجاية ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا لتما خوتي. خوتي ما تنساوش j'aime، commentaire، partage، باطل خوتي، abonnez في la chaîne. قوبا، السلام عليكم.